السلام عليكم اخوان، مرحبا بكم في هذا الفيديو. انطلاقا من هذا الفيديو غنوريك كيفاش تعرف الطقس ديالك في المدينة ديالك وفي اي بلاصة كنتي في المغرب ولا خارج المغرب، تعرف الجو كي غيكون غدا وبعد غدا وحتى 10 ديال الايام غير من جوجل. جوجل بلا ما تبقى تسنى في الطقس في تسالي النشرة، تسالي الاخبار، يبدا الطقس، يبدا فيلم، يبدا اشهار. كتجي كتدخل جوجل، كتكتب la météo، كتكتب قدام المدينة ديالك، بحال مثلا غنكتبو la météo كازا، كيطلع لنا الطقس ل10 ديال الايام مقبله. عندنا مثلا اليوم السبت Saturday، هو الطقس عندنا 19 درجة بالنهار، 12 درجة بالليل. عندنا Sunday الحد، Monday الاثنين. كما كتشوفوا الطقس هنا طالع. باش تجي تاكد كل ساعة وشنو غيكون فيها. مثلا الفيديو اللي كنصورو مع الليل هنا، باش عندنا مع 3 ديال الصباح شنو عندنا؟ 12 درجة. غادي مع الصباح مثلا مع ديك 9 غتكون 12، مع 10 غتكون 13، والنهار كامل غيكون غيام هنايا كما كيطلع لكم هادشي. 4، 5 ديال العشية غيبقى الغيام حتى الغد لي عاوتاني. عندنا ال Sunday الحد، الحد كاين الشمس، ما كاينش الغيام ولكن ما كاينش الحرارة. مثلا عندنا 9 درجات، مع 7 9 درجات، 8 9، 9 9 درجات، مع 10 غادي يبدا الحال غادي وكيطلع، واكثر درجة ديال الحرارة غتكون في داك النهار هي 18، يعني ما كاينش حال سخون. بهاد الطريقة هادي تعرف الطقس في المدينة ديالك، في اي بلاصة فين ما كنتي، غير من جوجل. شو راكم استفدتوا من الفيديو؟ ما تنساوش شي j'aime وشي اشتراك.